السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا، بحبكم جدا جدا. النهارده قراءتنا مع برج العذراء، والقراءة عامة للفترة من 21/6 ل 30/6/2026. بس قبل ما ابدا القراءة فضلا وليس امرا ما تنسوش لايك واشتراك في قناتي وفعل الجرس ليصلك كل جديد. بالنسبة للقراءات المجانية تابع معايا البث المباشر على القناة، فيديو القراءات المجانية يوم الجمعة. اما القراءات الخاصة بسيب لينك الفيسبوك، رقم الواتساب، صندوق الوصف، تقدر تتواصل معي لحجز قراءتك الخاصة. برج العذراء هذه قراءة عامة تكاد تنطبق او لا تنطبق. والقراءة العاطفية اللي بتضمها معانا النهارده القراءة العامة ربما تكون معكوسة، فشوف طاقتك فين اثناء القراءة العاطفية، روح لها. يلا بينا نبدأ على طول برج العذراء، وتعالى نشوف طاقتك تقول لك ايه من الفترة من 21/6 ل 30/6/2026. وما هي الا طاقة والعلم عند الله. اشبك طاقتك معايا يا عذراء، بسم الله. برج العذراء يعني هقول لك حاجه. اول طاقه بتقولي الطاقه العامه ليك بتشوف صوت. عارف الطاقه دي بتقولي ايه؟ بتقولي كانك في طاقه غضب قويه جدا اتجاهك، اتجاه حاجات كتير حواليك. كنت بتسمع لها اكتر من نفسك، كنت بتفهمها اكتر من ذاتك، كنت بتستوعبها ومحدش كان بيستوعبك. ما كانش حد بيقدرك، ما كانش حد بيسمعك. مش عارفه ليه بقيت حاطط حدود. ليه طاقه الغضب دي مترجمه في ان انا كنت بسمع وكنت بدي فرصه وكنت بستوعب اللي قدامي، واللي قدامي ما كانش بيقدم لي ده. فانا دلوقتي هبدا اسمع صوت نفسي واحط حدود لكل حاجه حواليا. المهم اكون هادي، المهم اكون مبسوط، اهم حاجه اكون مرتاح. فهمت؟ فدي الطاقه اللي انت فيها حاليا. الطاقه بقى اللي انت داخل عليها السكس اوف وونز. الطاقه دي اولا هي طاقه فيها راحه كبيره جدا. هترتاح، هتخرج من اي موضوع انت بتمر بيه، او من اي علاقه، او من اي وضع دلوقتي انت حاليا فيه، على خير، على فرحه، على نصره. انت داخل على مرحله فيها استقرار نفسي قوي. ولكن بس عايزه اقول لك حاجه، عشان دي برضو حاجه مهمه جدا. ممكن يكون في دعم حواليك، يعني ممكن الفتره اللي جايه تقابل دعم كبير جدا من اشخاص حواليك، او حظك هيكون حلو جدا في حاجات كتير. لكن برج العذراء ركز معايا، لان السكس اوف وانز من الطاقات اللي بتقولي خلي بالك كده من الحسد. يعني حاول ان انت تقفل على نفسك، مش كل حاجه تحصل حلوه تقولها. وحاول ان انت ما تخليش ناس كتير حواليك، يعني حاول تقلل الزحمه حواليك. الطاقه العمليه الامبرس، والطاقه دي دايما بتتكلم معايا برج العذراء على ان انت عمليا الفتره ديت ممكن تكون بتدور على بداية جديدة، او على شغل جديد، او على وظيفة جديدة مثلا. او ممكن برج العذراء انك عايز تفتح شيء خاص بنفسك وعايز تقود هذا الشيء، يعني عايز تلعب دور قيادي عمليا في حياتك الفترة دي. طب الفترة اللي جاية اللي انت بتسعى اليه هتحصل عليه يا عذراء، لان عندك سرير بنتكل، والطاقة دي حلوة جدا. وده معناها ان اعتقد كده والله اعلم ان انت داخل شراكة وانت اللي هتقودها باذن الله. واعتقد ان الشراكة ديت هيطلع عليها نور، يعني هيبقى فيها شيء حلو جدا. ماديا سستار، والطاقة ديت بتقول الفترة دي برج العذراء ممكن انت يعني في فلوس حواليك هتجيلك، او في فرص ماديه هتجيلك، في اشخاص ممكن تقف وتساعدك، او ممكن في فلوس انت هتاخدها من حد، والفتره اللي جايه هيبقى عليك ردها، او عليك ان انت تقلل من مصروفاتك او اموالك شويه اللي انت بتصرفها علشان تقدر يعني تفضل في وضع جيد لفتره طويله. تمام؟ بس في كل الاحوال سستار، يعني رغم ما يعني مهما كانت الازمه اللي انت بتمر بيها ماديا، فان شاء الله انت هتنجو منها وهتخرج منها على خير.
خلاص. ممكن الشغل الجديد دوت ممكن ياخد منك فلوس في الاول، وبعد كده تعوض بقى، يعني تمر شويه بازمات ولكن تعوض فيما بعد. الصحة مش أحسن حاجة لأن فيها 5 فرونز، يعني في حاجات كتير متداخلة، ممكن تعبان شوية، يعني ممكن أمورك الصحية مش مظبوطة قوي، ولكن لو ركزت شوية برضو هتخرج منها على خير. عمليا وماديا عندك بداية جديدة، فرص جديدة، مشروع جديد هتدخله هيقفك على رجلك من تاني يا برج العذراء. دي كده أركان الكبرى اللي كانت موجودة معاك. يلا بينا عاطفيا. العذراء عاطفيا للفترة من 21 ل 30/6/2026. اشبك طاقتك معايا يا عذراء. هنا الطاقة ممكن تكون معكوسة، فشوف طاقتك وروح لها معايا، وما هي إلا طاقة والعلم عند الله. بسم الله يا رب. يلا بينا. العذراء عاطفيا 9 اوف وانز. الفترة ديت ربما العلاقة بتمر بمشاكل كتير أو تحديات، يعني في مشاكل بينك وبين الشخص دوت، تمام. في طاقتك أنت ماجيجن. طبعا تين اوف سورت مش عايزين ننساها ان انت تعبان جدا، واخد من الشخص دوت ال10 سيوف، يعني الشخص دوت ممكن غادر بيك او خدعك او وجعك او اذاك او ظلمك، عمل حاجات كتير جدا فيك، بس انت هنا مجاجا يعني مش بتحاول تبين دوت، وبتحاول ان انت يعني تقف على رجلك، ما تزعلش كتير، تقرب من ربنا، تحرر نفسك من اي طاقة سلبية، يعني مكسور من جواك لكن من براك لازلت واقف على رجلك برج العذراء. تلو بنت كلب بيتشوفونس. انا اعتقد ان العذراء يعني في حاجات كتير جدا خسرها في العلاقه ديت، ربما كمان امور ماديه، ربما ضحيت بحاجات كتير عشان الشخص دوت، ربما بقيت لوحدك دلوقتي تماما، وممكن دوت يفسر برضو الطاقه العامه لما قلت لك ممكن يكون في دعم هيجيلك، يعني في ناس او هتساعدك او هتقف جنبك. ممكن برضو يفسر الحاله الماديه بان في ناس هتساعدك وهتوقفك على رجليك ماديا، هيجيلك خلاص. والفتره اللي انت فيها دي هي فتره صعبه، ممكن ضحيت بفلوس، ضحيت بحياه، ضحيت بعمل، ضحيت باشخاص حواليك، ضحيت بسند عشان الشخص دوت اللي في النهايه ممكن خدعك او وجعك او اذاك او خذلك، ظلمك، جه عليك، اخد منك. انت دلوقتي في وضع صعب لكن ما بتبينش ده وبتحاول تقف على رجلك، وده اللي انا شايفاه برج العذراء. طاقة شيكك 6 وبنتكال. الشخص دوت يا برج العذراء امبرس. الطاقة دي حلوة، خلي بالك، يعني معناه ان الشخص دوت عنده مشاعر ليك. 6 بنتكال ممكن ظلمك، يعني انا بحبك وعايزك بس انا ظلمتك او جيت عليك او وجعتك، وده معناه حاجه من اتنين، يا اما الشخص دوت اتجبر من شخص او اتجبر من ظروف على الظلم ده. فهنيجي هنا في السيفن اوف بنتكال نايت اوف وانز، هقول برج العذراء ان الشخص دوت كأن في حاجه كانت واقفه بينك وبينه خلت الشخص دوت يتخلى عنك او يعمل فيك كده. ممكن في علاقه في حياته، ممكن الشخص ده متجوز، ممكن الشخص ده عنده عيله، ممكن الشخص ده مختلف عنك في حاجات كتيره. فهنا شريكك برج العذراء اجبر على ان هو يعمل معاك كده، والواضح ان هو عنده مشاعر ليك بس ما كانش جدير بالثقه ان هو يحمل علاقه بينك وبينه، فظلمك وجه عليك.
رغم ان انت ضحيت علشانه بحاجات كتير، لكن هو ما قدرش دوت، وللاسف اختار نفسه عليك. رسالة على البطن ان انت شخص اتجاهك، تين اوف كابس وكوين اوف وانز، ان انا بفكر فيك، مش قادر انساك، ان انا مش قادر يعني اتخيل حياتي من غيرك. انت في ذكرياتي، في احلامي، في افكاري، في دماغي، في كل حاجه. انت في قلبي، انت في روحي. انا بحبك وعايزك وعايزه اكون معاك، وعايز ادور على سعادتي معاك، عايزه انهي الفتره دي من حياتي وابدا معاك من جديد. كل ده الشخص دوت جواه اتجاهك. طب ايه خطواته؟ ركز معايا كده. فور اوف كابس لافرز، واضح ان الشخص دوت هيبدا يكسر حاله الملل او اللامبالاه اللي موجوده في العلاقه بينك وبينه الفتره ديت، وهيخرج عن صمته قريبا، وهيحاول يعزز مشاعره بيك مره تانية، يعني يلمس مشاعرك من جديد. يعني في لقاء بقى، في تواصل، في كلام حلو هيبعتهولك، في اعتذار، في ان انا عايز اشيل الظلم اللي انا ظلمته لك ده، في ان انا عايزك في حياتي حتى مهما كانت التحديات، في ان انا ندمان ان انا اخترت نفسي عليك في يوم من الايام. فاهم؟ طيب، مصير العلاقه اللي بتشوف بنتك، العلاقه هتاخد وقت وصبر شويه، يعني مش بسرعه، الامور مش ترجع بسرعه، لكن في النهايه كل حاجه هتترمى ورا الظهر، وهنعيد العلاقه دي من جديد، او العلاقه هتاخد شكل جديد ومختلف. بمعنى آخر، سوف تتشافى هذه العلاقة مرة تانية برج العذراء، ولكن بعد شوية وقت. طب كيفية التعامل في هذه العلاقة؟ طبعا التمبرنس، يعني أولا اخرج من أي طاقة فيها تردد، وما تاخدش خطوة تندم عليها مع هذا الشخص. بمعنى آخر، ما تترددش كتير جدا اتخاذ أي خطوة اتجاهه، ولكن ما تندفعش ورا المشاعر، يعني خد خطوتك بعقلك وقلبك مع بعض. تمام؟ طيب، اول رساله بيقولك ممكن يكون مختلف عنك شويه، محتاج ان انت تتعامل معاه بعمق اكتر من كده. شخص من الماضي سوف يعود لحياتك مره تانية. واخيرا بيقولك هذا الشخص ربما يكون توأم روح او شعلة بالنسبه لك، فيجب تتعامل معاه بخبره اكبر من كده. برج العذراء، ابذل مجهود شويه في التعامل معاه اكتر من كده. طاقات والابراج اللي ظهرت معايا النهارده: الناريه، الترابيه، هوائيه، مائيه. كل الابراج نزلت. الابراج الكبيره اللي كانت موجوده معايا بس اللي هقولها، لكن كله نزل. هنقول مع بعض: الميزان والدلو والجوزاء والعذراء والثور والقوس والميزان والدلو والجوزاء والاسد والحمل والجدي والثور. بكده تكون خلصت قراءتنا مع بعض. شكرا لكم، اشوفكم على خير، توحشوني جدا جدا، مستنيكم في قراءات تانية كتير. ارجو لو عجبتكم القراءة متنسوش لايك، اشتراك في القناه، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. باي باي.